يوتيوبر انترنت، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعة مباركة ان شاء الله. هذا تيتو خفيف ظريف على لا سيكوريتي. قبل ما تقلع بالسيارة تاعك لازم يكون عندك ان ريفلكس باش تفيريفي بعض السوائل اللي موجودة في السيارة. ما يخفلكمش باللي السيارة فيها 4 انواع تاع السوائل. فيها لو غلاسيول تاع لو سيستيم تاع الريفرواديسمون تاع البلوك افيريفي، وفيها لو ليكيد دو فران، لوكيد عفوا، لوكيد دو فران اللي هو لا 90 لا ريفيرونس تاعو. تاني كيفو لو فيريفي قبل ما تقلع بالسيارة تاعك، خاصة كي تبات السيارة في باركينغ تخدمو من داك هاد الليل كامل، ربما تكون انفويت. لازم دائما يكون عندكم ريفلكس افيريفي هاد لي ليكيد هادو. قلت كاين 4 سوائل. كاين السائل تاع الريفرواديسور اللي هو الغلاسيول اللي يبرد البلوك تاع الموتور، والسائل الثاني اللي هو لوكيد دو فران يمشي بالضغط تاع البيدال، شغل ان سيستيم هيدروليك. كي تعبز نتا على لا بيدال تاع الفران يلاجي هو سور لي رو، يعبز لي بلاكات دو فران على لي ديسك دو فران. والسائل الثالث اللي هو الزيت تاع لا بوطا فيتاس. عفوا غلطت توتالور، قلت لكم لا لوكيد لا 90. لا خاطئ، 90 سي لا ريفيرونس دويل تاع لا بوطا فيتاس مانيوال. ورابعا الزيت تاع الموتور تاع البلوك، وين كاين الفيل بروكان ولا الاسطوانات تاني كيفو توجور لو فيريفي. ايا نعطيكم نظرة خفيفة كيفاش نفيريفيو هاد لي ليكيد هادوما تري امبورطون في البلوك. نحلو الكابو، تبعو معايا قبل الاقلاع. او ليكيد تاع الكلاسيون هنا في القرعة، فو توجور لو فيريفي. حرك السيارة تاعك هكدا باه يزغد، حركها وتشوفو يزغد هنايا. القرعة ديال لوكيد دو فران مينيموم ماكسيموم راهم في الوسط، ما تخافش، ما لازمش يهبط تحت المينيموم. والزيت، السلام ورحمة الله، سلامة. والزيت تاع البلوك كذلك، الزيت تاع الموتور تانيك افيريفي. لازم يكون في المستوى المطلوب تاعو، عنده ان روبير وين تشوف مينيموم وماكسيموم. هنا الزيت راهو مليح لاباس. نظرة شاملة على الموتور فيريفي. درك نزيدو نوضو السيارة ونعاودو نفيريفو من جديد، خاطر الموتور كي يكون حابس وكي يكون يمشي تقدر تكون لافويت. بارفوا كي يكون الموتور يدور تكون لافويت، كي يكون الموتور باخر، كي يكون الموتور طافي تحبس لافويت. دوك نوضو السيارة، نديروها موفمون، نوضوها ونعاودو نروحو نفيريفيو اسكو عندنا ان فويت ديسونس ولا حاجة. لازم تنوض الموتور وتروح تفيريفي. بسم الله على بركة الله. راني نوضت السيارة، موتور يدور. انا عندي الستارتر مانيوال، انا نجبد ستارتر، هادي ستون ماروتيزان. دوك نعاودو نروحو نشوفو نفيريفيو اذا ما عندناش فويت في الموتور. هيا تبع معايا. خير معاك مبروك. صافا لاباس الحمد لله، وانت لاباس؟ الحمد لله. شويه ستارتر. فيريفي سيرتو هنايا من
كاربيراتور وين داخلين لي تويو تاع ليسونس في الكاربيراتور. فيريفي مليح في هاد لي بارتي الا ما كانش اون فويت ديسونس، خاطر وقع لي اون فويت ديسونس في هاد لي بارتي هنايا. فوالا يا با فويت ديسونس، لاباس الحمد لله تري بيان امبيكابل تري بيان. موتور يدور نورمال عادي تري بيان، ما كان حتى اشكال نورمال، كان حتى حاجه ريسيت، لي كروام يدورو نورمال تري بيان. فوالا وللحديث بقية. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وتانيك ما تنساوش فيريفي لي 4 بنو، لي زيكرو تاعهم يكونوا في مكانهم. مس تشوف كاش اكرو مشكوك بالك خارج شويه ولا مس، فلا ربما بالك باسكو على بالك السياره كي تكون في الطريق هادوك لي فيبراسيون هادوك الا كان مديسيري هذاك المسار تاع السير هذاك بهذوك لي فيبراسيون هذاك الفيس يبدا يديسيري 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 حتى يطيح ويتبحر لك في الطريق وما تفهمش. توجور فيريفي و طون زون طون خطره في السمانه ولا خطره في 15 يوم اديها عند فولغانيزاتور يعاود لك الحساب تاع الهواء في لي بنو. يفو توجور ريسبكتي الحساب تاعها، كاين لي 2 كيلو 100، كاين لي 2 كيلو 300، كاين لي 2 كيلو 600 على حساب الحجم تاع الاطار. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، والى حلقه قادمه ان شاء الله. شكرا لكم جزيلا، جمعه مباركه ان شاء الله. صحيح.